الحمد لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا لوحدة موحدا لوحده وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال ما شاء الله لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مضاري له ولا مناصر له ولا جلد بلد ولد جسد رسو وجزء ونزو عزم له ولا جذب وصف عيب جاب بيت خصم له ولا مقارن له ولا مقاسم له ولا مداني له ولا مناصر له ولا مضارع له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يتبرأ بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وحسين وجميل وصغير وكبير فعليه الخسران والوبال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا مخدومنا منظومنا مقسومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والسدانة والولاية والحكاية والعناية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأطغانا وأزهدنا وأنفقنا وأنبرنا وأخضرنا وأكبرنا أحمر أنور أجدر أطفل أوسط أنور أكمل له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا وبصرنا إيماننا مغير فرقاننا هذه سبيلنا رونق جدراننا هو عضوة عصمة قدوة ركبة أسوة حسنة وبدلائل القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة صعد إلى سدرة المنتهى كشف الدجى بجماله صلوا عليه